كما فعل نظام مع دول وحكومات استنكرت استباحة أسرارها واستغلالها للابتزاز. تتواتر اليوم صحف غربية في كشف وانتقاد ما سمي بالفضيحة، فضيحة برنامج التجسس الصهيوني بيغاسوس ومطوعوه، تأتي مثارة لسيلان الحبر مجددا، والسبب حكومة ضحية اختراق وتجسس لم يسمع لها أي صوت ولو خافت. يستفهم هذا الاستهداف أو حتى يوقف الهجمات الإلكترونية التي اعترفت مدريد بحدوثها في وقت مضى. ذاك ما طرحته صحيفة الكونفيدنسيال في تقرير مفصل ذكرت فيه 7 أسباب تثبت محاولة بيدرو سانشيز التستر على فعلة النظام المغربي المتهم بالتجسس عبر البرنامج. وأكد التقرير أن المخابرات المغربية وضعت لنفسها عام 2019 هدفا يرمي إلى اختراق حوالي 10,000 هاتف محمول معظمها جزائري. الكونفيدنسيال استرسلت في عرض سلاسل السطو المغربية على البيانات، منها ما استهدف 200 هاتف خلوي إسباني حسب ما استشهد به التقرير، نقلا أيضا عن صحيفة The Guardian البريطانية. كما طال تجسس مسؤولين إسبان نافذين من بينهم وزيرة الخارجية السابقة أرانشا غونزاليس لايا، يوم بلغت الأزمة الدبلوماسية بين الرباط ومدريد ذروتها. وحسب الكونفيدنسيال فقد استخدم المغرب ورقة المهاجرين في سبتة ضد جارته الشمالية. تقف حكومة سانشيز غير آبهة باستباحة خصوصياتها تحت أنظار برلمان يطالب باستشفاف خواف القضية مثل ما خطته الصحيفة. وعاد هذا القلم الإسباني المنتقد لحكومة سانشيز. يكتب آخر بريطاني لصحيفة The Economist ويفصح عن غضب شعبي إسباني ضد سياسته وسياساته. فاحتكم التقرير إلى دراسة أجراها معهد ريال انستيتوتو والكانو الإسباني، تقول نتائجها إن إسبانيا واحدة من أسوأ الدول أداء في أوروبا، حيث تنال ثقة في أحزابها السياسية نسبة 8%، والحكومة فيها ما لا يتعدى 22%. وبهذا تكون حكومة بيدرو سانشيز بعيدة عن رضا الشعبي أساس اشتغالها، وفي واجهة مطاردة الإعلام الأوروبي لسقطاتها.